Donc voilà, faire de la démonstration d'Inhaoul Nhdro les parties principales qui étaient l'examen de fin de formation. D'accord. Donc غادي نبداو بلا partie الاولى donc هذه ضروري كطيح donc هي la partie ديال qui concerne le module ديال les bases de données. Donc هنايا بالنسبه اللي شنو خصك تعرف في هاد لا بارتي هادي خصك تكون كتميتريزي لو لونغاج اس كيو ال. Donc plus précisément كاع les requêtes. Donc خصك تعرف تكريي les tables ou les contraintes en utilisant les requêtes DDL. تقدر تانسيري وتموديفي وتعمل لا suppression, c'est-à-dire خصك تكون كتميتريزي les requêtes DML, manipulation des données. Donc خصك تعرف دير des requêtes de sélection pour interroger la base de données. Donc هنا كنهضر على les requêtes de sélection monotable ولا multitable. Donc بحيث كيكونوا multitable خصك دير دي جوانتور وبارفوا كيطلب منك انك دير دي كالكول وتعمل ان جروبمون. داكور. دونك في هذه الحاله خصك تخدم جروب باي. دونك بهادشي خطرات كيطلب لك في الروكيت تعمل لو تري. دونك لو تري كنعملوه باوردر باي. ومن بعد تقدر تحدد لو نومبر الا بغيت تقول ماكسيموم ديال لي زونغيسترمون اللي تقدر تافيشي اون اوتيليزون ليميت. وبيان سور دونك هنايا تقدر تحتاج حتى لي روكيت imbriqué. Donc l'autre catégorie qui reste là, donc il y a la partie des requêtes DCL, c'est-à-dire les requêtes de contrôle des données. Donc on a ce créer ou gérer les utilisateurs. Donc بالنسبة la partie optimisation, c'est créer les index, d'accord. C'est créer les procédures stockées ou les fonctions stockées. Les فوستهم إما كنخدموا باش des variables ou là دي كورسور. داكور. الفرق ما بين فاريابل و كورسور. دونك قلنا فاريابل كتاخد قيمه وحده، باغ كونطخ كورسور تقدر تنزل فيه بزاف ديال لي زونغيسترمون. داكور. بمعنى الكورسور تقدر تعملو بواحد السيليكت. دونك حاجه اخرى اللي خصنا نعرفو هما لي ديكلونشور ولا لي تريغر. داكور. دونك بالنسبه لهاد لا بارتي هذا ناخدو اكزومبل ديال ليكزامان دو فان دو فورماسيون ديال 2020. دونك هنايا كان جا اكزامان دو سانتيز، سيتادير جا كلشي كتبوه في الورقه، وجات اون بارتي اللي سماوها تيوري ولا دوزيام بارتي اللي سماوها لا براتيك، ولكن كلشي في الورقه. داكور. دونك هنا بالنسبه لهاد ليكزامان هذا باردون. دونك هنايا بالنسبه لا بارتي باز دوني جات في جوج ديال لي بارتي، جات في التيوري وجات في لا براتيك، ولكن كلشي كما قلنا راه كلشي غادي تخدموه في الورقه. دونك واحد القضيه اللي قبل ما ننسى، دونك هنايا بحيث كنهضر على اكزامان دو سانتيز في الورقه، دونك هنا خصك تعامل شويه دون فاسون انتيليجونت، سيتادير المطلوب منك انت ماشي تجاوب على كاع الاسئله كاملين صحاحين، مي دير لو ماكسيموم ديال لي كيسيون. داكور. سيتادير واحد لا كيسيون الا ما بانتلكش سور بلاص خليها، ما تضيعش فيها الوقت حتى ترجع لها من بعد، لان لوبجيكتيف كتلعب على لو ماكسيموم كما قلنا ديال لي كيسيون خصك تجاوب عليهم في واحد المده زمنيه. داكور. دونك بغيف دونك نرجعوا لهنا. دونك قلنا هذا هو ليكزامان دو سانتيز. دونك كما كتشوفوا هنا في لابارتي واحد، لابارتي تيوري اللي كانت على 40 نقطه، كما كتلاحظوا هذا الدوسي ديال الباز دوني كان اوبليغاتوار لان في 2020 ما كانش طاح لهم الموبيل. داكور. دونك داكشي علاش عطاو دي بارتي اوبليغاتوار و دي بارتي زعما تختاروا بيناتهم او شوا زعما. مي هاد العام كما قلنا غادي تنتظروا لي باز دوني وتنتظروا الويب. داكور. وتنتظروا يقدروا يجيوكم حتى لي زانيماسيون ولا بارتي ديال لا بروغراماسيون موبيل حتى هي. دونك بالنسبه للويب كاع لي بارتي ديال الويب، سيتادير من لا ماكيت ستاتيك حتى لا بروغراماسيون ديال لي سكريبت كوتي سيرفر و جيسون بيان سور، جافا سكريبت، جي كويري. دونك كما قلنا هنا بالنسبه لابارتي الاولى اللي هي في لا تيوري، دونك كانت لا باز دوني سي ان دوسي اوبليغاتوار اللي كان. دونك قالوا لهم on considère la base de données facturation des services d'abonnement ci-dessous les principales règles de gestion. Donc chaque abonné dispose d'un seul contrat. دونك كل ابوني عنده واحد الكونطرا وحده.
قال لك هذاك الكونترا سي ان انسومبل دو سيرفيس بايون. دونك الكونترا هي واحد لونسومبل ديال لي سيرفيس اللي كتخلص عليهم. بحيث غادي نقول مثلا عندي الكونترا د امان 10 نقدر نكون كنستافد من السيرفيس ديال الضوء والسيرفيس ديال الماء. هادو كاملين دي سيرفيس راني كنخلصهم. قال لك اون فاكتور اي كومبوزي دان او بليزيور سيرفيس دو كونترا. دونك دان او بليزيور سيرفيس دو كونترا. Donc un paiement peut correspondre à une ou plusieurs factures. D'accord. فواحد البايمون نقدر نخلص بزاف ديالاش اما فاتوره وحده ولا بزاف ديال لي فاكتور. دونك هنا عطاوهم لي طابل ولا عطاوهم الشيما ديال لا باز دو دوني سيتادير لو موديل لوجيك دي دوني. دونك كما كتشوفوا هنا لا بروميير كيسيون قالوا لهم كريي لي طابل كونترا و سيرفيس. دونك في هذه الحاله هذه غادي نخدم بلي روكيت دي لي روكيت اللي غادي يمكنوني انني كنكريي لي طابل. داكور. دونك هذا بالنسبه لا سوليوشن غادي تجبروها هنايا. دونك راني عملت لكم جوج ديال لي دوسي هنايا براتيك و تيوري. دونك هنا كاع لي زيكزامان كاملين راني عامل لكم التصحيح ديالهم هنايا. داكور. دونك ندخلو قلنا ليكزامان دو فان دو فورماسيون ديال 2020 نشوفو لا بارتي ديال تيوري بلوتو. داكور. دونك لا بارتي باز دوني هي هادي. دونك باش نكريو لا طابل كونترا دونك لا روكيت هي تيبل كرييت تيبل كونترا وكتعطي هنايا لي كولون بلو تيب ديالهم. دونك هادشي كتعرفو تعملوه. دونك كما قلنا دونك المطلوب هو حاول تجرب في الكتابه لحقاش هادي سي اون ايبروف تيوريك. داكور. حاول تجاوب على بزاف ديال لي كيسيون. دونك هذا هو المطلوب منك. داكور. دونك بالنسبه لا دوزيام كيسيون كما تشوفوا هنايا. دونك من بعد لا كرياسيون ديال لي طابل. Donc ajouter à la table contrat une contrainte qui vérifie que la date du contrat est inférieure à la date courante. D'accord. Donc هنا غادي تجبروا la réponse هنايا. دونك باش نكريي واحد الكونترانت. دونك لا روكيت هي alter table. دونك السميه د لا طابل add constraint السميه د لا كونترانت. وهادي سي اون كونترانت دو فيريفيكاسيون. دونك كنعملوها بلا ديريكتيف تشيك وكتفتح القوس وكتكتب الشرط ديالك. داكور. دونك هنايا غادي تجبروا كاع دونك بلا ما نطولوا هنايا لحقاش هادشي ديجا كنا شفناه. دونك هنا غير سيتيت هنايا شنو خصك تكون كتعرف هاد الموديول هذا وهذا. غادي تجبروا في ليكزامان دو فان دو فورماسيون 2020 غادي تجبروا لا سوليوشن ديال لا باز دوني في لا بارتي ديال التيوري في لا بارتي ديال البراتيك. داكور. دونك هنا ليسونسيال هو تكون كتعرف بحال مثلا في لا بارتي ديال لي فونكسيون لي بروسيدور ستوكي و لي تريغر. دونك واخا ما يبانلكش مثلا لا بروسيدور شنو غادي دير ولا لو تريتمون اللي غادي تعمل. دونك او موان كتب غير البروتوتيب ديال لا فونكسيون لا بروسيدور. سيتادير داك كرييت تيبل ولا كرييت بروسيدور ولا كرييت فانكشن ولا كرييت تريغر. دونك بيان سور غادي تبدا بواحد ديليميتر. دونك هادشي ديجا كنا شفناه. حتى ترجعوا لهادوك لي فيديو اللي كنا شفنا في لي باز دو دوني. داكور. اون بليس دونك راه عندكم لا سوليوشن هنايا. شاك كيسيون راني مرقمها هنايا كو سوا في لا بارتي ديال التيوري ولا في لا بارتي ديال البراتيك. داكور. دونك وشنو خصك تعرف كما قلنا هادو هما النقاط الرئيسيه اللي خصك تكون كتميتريزي فهاد باش تقدر تجاوب على هاد لا بارتي ديال لا باز دو دوني. دونك كما قلنا هاد لا بارتي هادي ضروري كطيح. دونك سي ان دوسي اللي ضروري يطيح. داكور. دونك ندوزو لا دوزيام بارتي ديال الامتحان اللي هي لا بروغراماسيون ويب. دونك هنا في لا بروغراماسيون ويب دونك خصني نكون كنعرف كما قلت لكم هنايا من لا ماكيت ستاتيك سيتادير من HTML و CSS اون باسون بار لو فرونت اند سيتادير جافا سكريبت ولا جيكويري. دونك هنايا في هاد لا بارتي ديال الفرونت اند شنو خصني نعرف. دونك خصني نعرف مانيبيولي لي زيليمون دو لا باج لحقاش راني في لا بارتي كوتي كليون. دونك سيتادير جو مانيبيول لي زيليمون اللي كيبانوا لي انا. سيتادير خصني نتحكم في الدوكيومون اوبجيكت موديل سيتادير في لي بارتي ديال لا باج. وهنا النقطه الرئيسيه اللي خصني نكون كنعرف هي لي سيليكتور. دونك بالنسبه لجافا سكريبت لو سيليكتور اللي نقدر نخدم به بزاف هو بحيث كنعطي لواحد ليليمون واحد الاي دي واحد ليليمون في لاباج كو سوا بوطون ولا ديف ولا اش واحد الى اخره. داكور. وكان سيليكسيوني بدوكيومون بوين جيت اليمنت باي
باي اي دي. هنا كنشوف الا كان مثلا زون دو تكست كنزيد لها بوان فاليو، كان مثلا راديو بوتون غادي نعمل له بوان تشيكيد. داكور دونك هادو كاع لي ميثود ديجا كنا خدمنا بهم. اولا فو بوفي يوتيليزي لا نوتاسيون ديال جي كويري. داكور دونك هنايا كما كنعرفوا في لي سيليكتور ديال جي كويري، دونك اي سيليكتور كتعرفوه في السي اس اس كيبقى صالح في جي كويري ا كونديسيون تعملو ما بين دولار وتفتح القوس وتكتب هنا لو سيليكتور سي اس اس. سيتادير في جي كويري الا بغيت نعمل دوكيومون بوان جيت اليمنت باي اي دي ديال واحد الاليمون اللي كنعرف الاي دي ديالو، يل سوفي نعمل دولار. داكور ونفتح القوس ونكتب هنايا ديز داك الاي دي مثلا. دونك هادشي علاش كتبت لكم هنايا ان سيليكتور جي كويري سي ان دولار. داكور وفوسطو كنخشي لو سيليكتور سي اس اس. مثلا بغيت واحد ليليمون سيليكسيوني بالجي كويري الا كنت كنعرف لا كلاس ديالو، شنو غادي نعمل؟ بوان السميه ديال لا كلاس. داكور غير هنا بوان كلاس غادي ترد لك بيان سور بزاف د لي زيليمون، على خاطر بزاف د لي زيليمون في لاباج تقدر تعطيهم نفس الكلاس. بار كونتر اي دي لا، ما تقدرش تجبر بجوج ديال لي زيليمون في لاباج عندهم لو ميم اي دي. داكور دونك حاجه اخرى اللي خصني نعرف بحال غادي نسيليكسيونيه. داكور نقدر نعمل عليه ان تريتمون. دونك بحيث كنقول ان تريتمون سويت لواحد لاكسيون غادي يعملها لوتيليزاتور. دونك في هذه الحاله خصني نعرف نجيري les événements. Donc JavaScript, donc la façon la plus simple pour gérer ou pour catcher واحد l'event شنو هي خصني نديتيكتي شكون هو السورس د ليفينمون، سيتادير شكون هو ليليمون في لاباج اللي غادي نكليكي عليه، او غادي نعمل عليه الماوس اوفر، او غادي نعمل عليه الماوس اوت الى اخره. وكتمشي لذاك ليليمون فلاش تيميل وكتكتب اون بلس ليفنت. سيتادير الا عملت مثلا هنا اون كليك وعطيت في لا فالور السميه ديال لا فونكسيون خصني نديكلاريها. Donc la déclaration d'une fonction JavaScript, la façon la plus simple à déclarer une fonction, il y a function, espace le nom de la fonction, bien sûr, les paramètres, il est retourner une valeur à dynamique return, mais quand return. D'accord, c'est بالنسبة Java JavaScript. Donc بالنسبة jQuery شنو كنعمل؟ Donc كما كتعرفوا les scripts jQuery خصهم يجيو في وسط la fonction principale هي هذه. دونك بحيث كنقول جو في جيري واحد ليفنت على واحد ليليمون كنسيليكسيونيه. لاحظتوا هنا بحال هنا في ليكزومبل شنو المعنى د هذا؟ راني سيليكسيونيت ليليمون اللي عنده في اليد اي واحد، وشنو كنعملو؟ بوان ليفنت مثلا بوان كليك ولا بوان ماوس اوفر ولا بوان ماوس اوت الى اخره. وهنا كتعطي في لي بارامتر كتعطي اون فونكسيون انونيم فانكشن وكتكتب هنا لو تريتمون ديالك. دونك شنو غادي يوقع؟ بحيث نكليكي على هاد ليليمون غادي يوقع هاد لو تريتمون اللي عملتو في هاد لا فونكسيون انونيم. داكور دونك حاجه اخرى خصني نكون كنعرف نمانيبيولي لو ستيل، بمعنى بجافا سكريبت ولا بجي كويري خصني نكون كنعرف نمانيبيولي لو ستيل. دونك مثلا في جافا سكريبت شنو كنعمل؟ حتى ترجعوا لذاك لابارتي ديال لي ستيل بجافا سكريبت كنعملو مثلا نقدر نمانيبيولي لو ستيل بجافا سكريبت اون اوتيليزون اون كلاس غادي نديكلاري فيها كاع لو ستيل ديالي، وباش نابليكي هذيك لا كلاس على واحد ليليمون غادي نسيليكسيوني ونخدم بلا ميثود بوان كلاس نيم. مثلا في جافا سكريبت غادي نعمل ليليمون تكون سيليكسيونيتو مثلا document point get element by name ولا by id ولا مثلا point class name وكتعطي السميه ديال لا كلاس. داكور مثلا سي واحد. دونك في هذه الحاله غادي نابليكي لا كلاس اللي مسميه سي واحد غادي نابليكي على هاد ليمون. بلان سور لا كلاس سي واحد فين كديكلارا اما في الهيد في وسط لا باريز ستيل او لا ديكلاريها في واحد لا فوي دو ستيل بوحديتها. داكور دونك بالنسبه للجي كويري تقدر تستعمل بزاف بالجي كويري. مازال بعدا في جافا سكريبت تقدر مثلا تمانيبيولي اي بروبريتي مثلا بغيت نبدل لا كولور غادي ندير دوكيمون بوين جيت اليمنت ماي اي دي مثلا بوين ستيل. داكور بوين كالر مثلا غوسوا تعطي اون كولور مثلا الريد. دونك الا بغيت حاجه اخرى هذوك لي ستيل لي بروبريتي دو ستيل لي كومبوزي مثلا الا بغيت نقول تكست ديكوريشن غادي نعمل بوين ستايل. داكور ديما بوين تكست ديكوريشن. نورمالمون في السي اس اس كي كنكتبوها تكست ديكوريشن هاك ياك كومبوزي هاد لا بروبريتي. دونك فاش تكون عندكم واحد لا بروبريتي كومبوزي باش تمانيبيولها بجافا سكريبت كدير لا نوتاسيون كامل كيس. سيتادير هنايا مينيسكول ولكن الحرف الاول ديال لابارتي الثانيه غادي تكون ماجيسكول. دونك تكست ديكوريشن دو بوين تعطي مثلا اندرلاين مثلا. داكور
دونك بالنسبه للجي كويري تقدر تستخدم بلا ميثود اد كلاس، دونك هي ليكيفالون ديال هذه كامله. دونك بحيث غادي نسيليكسيوني واحد ليليمون نعمل لو بوان كلاس نيم، هذا سي دو جافا سكريبت، ما الا عملت لو بوان شنو بوان اد كلاس، نقدر نعمل لو بوان اد كلاس ونعطي السميه ديال لا كلاس، لو نون دو لا كلاس اللي هي سي واحد. دونك هاد لا نوتاسيون سي دو جي كويري، داكور. دونك هنايا بالنسبه ليكيفالون ديال بوان ستايل هذاك، دونك كاينه اون ميثود اللي مسميه بوان سي اس اس. دونك في جي كويري تقدر تسيليكسيوني واحد ليليمون تعمل بوان سي اس اس ودير لا بروبريتي دو بوان لا فالور، او لا تقدر تبدل بليزيور بروبريتي ا لا فوا، داكور. دونك حاجه اخرى اللي خصني نعرف هما لي زانيماسيون، داكور. دونك بالنسبه لي زانيماسيون غادي نعمل عليهم واحد لا بريزونطاسيون رابيد، غادي نشوفوا واحد النظره شامله عليهم، داكور. دونك هنا غادي تجبر واحد الدوسي انيماسيون. دونك هنا حاولت نهضر على لي زانيماسيون في الويب، داكور. كيفاش نقدر نكري اون انيماسيون اون اوتيليزون لي تكنولوجي ويب، سيتادير. دونك هنايا غادي نهضر على اول حاجه، غادي نشوف كيفاش نكري اون انيماسيون غير بالسي اس اس، داكور. دونك انا عندي جوج ديال الطرق، اما نخدم بلا بروبريتي ترانزيسيون اللي كاينه في السي اس اس 3، داكور، او لا نكري اون انيماسيون كاريمون. حنا غادي نشوفوها بحال داكشي اللي عملتو في لي زانيماسيون 2 دي، c'est-à-dire en utilisant شي لوجيسيال 2 دي بحال الفلاش، c'est-à-dire بحال غادي تعتبر الانيماسيون ديالك بحال واحد لاسين، داكور. كتلعب بلوتو في واحد لاسين وعندك بزاف ديال لي زيماج كلي. هنا تو بو ديفينيغ ليطا ديال داك ليليمون في واحد الكي فريم كتسمى، ولا واحد ليماج كلي، داكور. Donc, donc en utilisant CSS, vous pouvez créer des animations, soit en utilisant la propriété transition, ou les valeurs les transition, ou là je peux carrément créer une animation, c'est-à-dire je peux définir les keyframes de l'animation. Donc en utilisant la propriété de style اللي مسميه transition. Donc نشوفوا هذا l'exemple واحد. دونك بالنسبه لهذا l'exemple واحد عندي واحد ليليمون اللي عنده في الاي دي greeting، داكور. دونك هنا لاحظ معايا مزيان، هنايا كرييت واحد، هذا سي اون بروبريتي دو ستيل اللي مسميه ترانزيسيون دو بوين. شنو كتعطي هنايا؟ شنو هما الخصائص اللي بغيتي تبدل؟ لان بحيث كنقول اون انيماسيون هي لو شونجمون، الا بغيت تقول ديال دي بروبريتي د لوبجي، ياك، اللي غادي ياثروا على ليطا ديالو، دونك في واحد المده زمنيه. دونك هادي هي اون انيماسيون دون فاسون جينيرال. كنقول كنتحرك مثلا في جوج ديال لي سكوند، راني كنبدل الاكس ولا كنبدل الاي، ولا جو بو مثلا شونجي لا كولور ولا الى اخره. بمعنى اون انيماسيون دون فاسون جينيرال هي واحد المجموعه د الخصائص اللي كنبدلوها في واحد المده زمنيه. دونك باش نستعملوا هاد لا بروبريتي ترانزيسيون شنو كنعطي؟ دونك الكي ولا لا بروبريتي هي ترانزيسيون دو بوين في لا فالور. شنو كتنزل؟ شنو هما الخصائص اللي بغيتي تبدل؟ بحال مثلا هنا بغيت نبدل الفونت سايز ياك في اون سكوند، وبغيت نبدل الكالر في اون سكوند، وبغيت نبدل المارجين ليفت في 3 ديال لي سكوند، داكور. دونك هنا سيليكسيونيت ليليمون، قلت ها شنو بغيت نبدل، c'est-à-dire je vais faire une transition. تفهمنا؟ دابا من بعد خصك تعطي واحد البسودو كلاس، لان مثلا هنايا غادي تقول له حتى نعمل اوفر، حتى نعمل الاش اوفر على هاد جريتين، عاد غادي نبدل هاد الخصائص. واش تفهمنا؟ دونك هذا هو الديفو ديال لي ترانزيسيون، ضروري خصك تعمل واحد البسودو كلاس باش تلعب داك الانيماسيون. دونك هنا شنو قلنا في الاول؟ شنو كديكلار؟ كتقول له ها شنو باغي نبدل وها في شحال باغي نبدلو، داكور. بحيث كتعمل واحد البسودو كلاس، سيتادير بحيث غادي نسيليكسيوني هاد ليليمون ماشي بالضروره هو، داكور، ونعمل عليه الاش اوفر. غادي نبدل هاد الخصائص اللي قلنا. فونت سايز غادي نردها شحال؟ 100 بيكسل. الكالر غادي نردها الريد، داكور. والمارجين ليفت غادي نردها 50 بيكسل. وهذا الشيء كامل الفونت سايز غادي تبدل في الثانيه، الكالر في الثانيه، مي المارجين ليفت غادي تبدل تقريبا في 3 ديال لي سكوند، داكور. دونك هادشي نشوفوه. دونك نرجعو ليكزامبل واحد، هانتوما شوفوا معايا مزيان.
دونك هنا ليليمون اللي غادي نبدل هو هذا اللي عنده في اليدي جريتين. داكور. دونك شنو عملت؟ لاحظ معايا مزيان، هنا سيليكسيونيتو ياك وحطيت هاد لا بروبريتي ترانزيسيون لان هي اللي غادي تعاوني باش نكري لانيماسيون. دونك في ترانزيسيون في لا فالور شنو كان ديكلاري؟ بزاف د الخصائص وحده كل خاصيه المده الزمنيه. داكور. دونك من بعد صافي من بعد غادي تعمل واحد البسودو كلاس، سيتادير غادي تقول حتى يوقع هاد الحدث هذا تفهمنا عاد بدل لي الا بغيت تقول هاد لي بروبريتي اللي مونسيونيتي هنا. دونك هنا لي بسودو كلاس اللي معروفين هما الاش اوفر والاكتيف. الاش اوفر فوقاش كتوقع بحيث كنقرب الكورسور. داكور. والاكتيف فوقاش كتوقع بحيث كنكليكي لو كليك. دونك لاحظوا معايا مزيان دابا بحيث غادي نكليكي على هاد جريتين شنو غادي يوقع؟ الفونت سايز غادي تكبر ل 100. داكور. ولا كولور غادي تبدل للريد والمارجين ليفت غادي تكحوز ل 50 بيكسل. وهذا الشيء في كل خاصيه راني حددت لها المده الزمنيه ديالها. دونك تابعوا معايا مزيان. دونك شوف معايا مزيان ما كيوقع والو دابا مي بحيث غادي نكليكي هنايا. لاحظ معايا مزيان. دونك بحيث كنرولاشي بحيث كنعمل ليفنت كونترير تفهمنا. سيتادير الاكتيف شنو هو المعنى ديالو؟ دونك الكليك هو الرولاشي بحيث نعمل ليفنت كونترير اوتوماتيكمون كترجع لليطا انيسيال ديالها. داكور. دونك هنا كيما لاحظتوا شوف معايا مزيان نقدر هنا نبدل. دونك هنا نعمل مثلا في الاش اوفر. هانتم غادي نسجل هنايا. دونك دابا ماشي بحيث نكليكي اون فوا نقرب الكيرسور شفتوه دابا الا بعدتو هانت ها هي وقعت رجعت لليطا انيسيال ديالها. داكور. دونك هنايا نكملو. دونك قلنا نقدر نكري اون انيماسيون باستعمال بالسي اس اس باستعمال هاد الخاصيه اللي هي ترانزيسيون. كيفاش؟ دونك كنسيليكسيوني ليليمون في لا فالور ديال ترانزيسيون شنو كنعطي شنو باغي نبدل وفوقاش باغي نبدل. داكور. من بعد خصني واحد البسودو كلاس باش نجيري واحد ليفنت. هاد لانيماسيون ماغاديش تلعب بار ديفو خصها حتى يوقع لها عليها واحد ليفنت هنايا. داكور. مثلا هنا بغيت نعمل الاش اوفر على هاد ليليمون جريتين شنو غادي يوقع؟ غادي نبدلو مثلا في الفونت سايز والكالر والمارجين. دونك هنايا كاين نقدر نعمل اون ترانسلاسيون. داكور. ونقدر نعمل اون روتاسيون. دونك هنايا ديما لا بروبريتي هي شنو؟ ترانزيسيون. لاحظ معايا مزيان هنا مي هنا ما عطيتش خاصيه عطيت لا فالور ترانسفورم سيتادير جو في ترانسفورمي لوبجي تفهمنا. عاوتاني نفس القضيه هنايا بحيث غادي نعمل اش اوفر سيتادير بحيث نعمل واحد ليفين. دونك هنا عندي بيرد صافي هادو هما الخصائص ديالو ولاني لانيماسيون فوقاش غادي تلعب ولا فوقاش غادي ترونسلاتا فوقاش بحيث نعمل اش اوفر على ايش؟ على بوكس على ليليمون بوكس. هانتوما شوفوا معايا مزيان. ليكزامبل جوج. دونك لاحظتوا معايا مزيان. دونك بوكس هو هذا الكبير. دونك بحيث كنعمل الماوس اوفر على البوكس هانت هاد بيرد هو اللي كتوقع له لانيماسيون. داكور. ولاني قلنا ضروري في هاد لي ترانزيسيون ضروري خصك واحد البسودو كلاس بمعنى ضروري خصك واحد الايفنت. لاحظ معايا مزيان نشوفوا الكود وندخلوا للسي اس اس تشوفوا شنو عندنا هنا في السي اس اس. هانتوما لاحظوا معايا مزيان. عندي ليليمون بوكس هو هذا قلنا. وهذا كامل هذا هو البوكس. وبيرد هو هذا وهذا ليليمون هذا. دونك هنا شنو عملنا؟ دونك هنا بوكس وبيرد هادو سي اس اس مي بيرد هو اللي بغيت نانيميه. داكور. داك الطير هو اللي بغيت نانيميه سيتادير هنايا جو في ديكلاري شنو الخاصيه اللي هي ترانزيسيون. مي هنايا في لا فالور ما عطيتش واحد الخاصيه ديال الستيل. شنو عطيت ترانسفورم. لاحظ معايا مزيان ترانسفورم تقدر تعطيها ترانسليت. داكور. وتقدر تعطيها روتيت يدور وتقدر تعطيها سكيل بمعنى تزوميه تكبرو. صافي عقلوا على هاد. دونك اما ترانزيسيون تحدد خصائص الستيل او لا ترانزيسيون ترانسفورم وفي ترانسفورم تقدر تجبر ترانسليت ولا شنو روتيت ولا سكال اكس ولا بايغري. دونك بحال هنا لاحظ معايا مزيان.
دونك شنو قلنا هنايا دابا؟ دونك هنايا بيرد هو اللي بغيت نانيميه، دونك فوستو ديكلاري ترانزيسيون داكور، وفي لا فالور شنو عملت ترانسفورم. دونك عطيت هنايا 4 ديال الثواني، بما ان الانيماسيون غادي تلعب في 4 ديال الثواني. دونك انا ديكلاريت ليفنت، قلت بحيث نعمل الاش اوفر ماشي على بيرد، على شنو؟ على بوكس. بغيت نعملها على بيرد غادي نعمل دياز بيرد دو بوان، نعمل اش اوفر، سيتادير في هذه الحاله بحيث نقرب الكورسور لمن البيرد. فهمنا؟ دونك داكشي علاش قلنا ماشي بالضروره ليليمون داكور، ماشي بالضروره ليليمون اللي وقع عليه الحدث. بحال هنايا الحدث وقع عليه على البوكس، مي شنو اللي خصو يتبدل هنا؟ ليليمون هذا بيرد شنو خصها ترجع؟ خصو يترونسلاتا. دونك ترانزيسيون ترانسفورم، وهاد ترانسفورم شنو غادي توقع؟ ترانسفورم ترانسليت، غادي توقع له واحد الازاحه من زيرو. هنا كتعطي منين غادي يبدا وهنا فين غادي يمشي. داكور. دونك هانتوما دونك انا عملت له من زيرو، مي لان هذا هو لو سونس بوزيتيف هنا لي زانيماسيون. في لي روتاسيون دونك هذا هو لو سونس بوزيتيف ديال عقارب الساعه، العكس ديال عقارب الساعه سي دو نيجاتيف. دونك هنا نعاود، دونك شنو قلنا؟ نقدروا نعملو في الخاصيه ديال اش ديال ترانزيسيون ترانسفورم. في ترانسفورم نقدر نعمل ترانسليت. داكور. دونك هنا كتعطي الاكس هنا كتعطي الايكغيك، سمحولي. دونك هنا الاكس ما غاديش يتبدل، غادي يبقى في شحال؟ في زيرو في الحاله ديالنا. داكور. في الاكس غادي يبقى في الاكس في بلاصتو هنايا، مي الايكغيك هو اللي غادي يتبدل، غادي يهود لاين المية، لان قلنا هذا هو لو سونس بوزيتيف ديال الايكغيك. داكشي اللي وقع. داكور. هانتوما عاود شتو بحيث كنعمل ليفنت العكسي ديالو كترجع اوتوماتيكمون كترجع لبلاصتها. صافي. هاد الملاحظه ركزوا عليها في لي ترانزيسيون. دونك شنو قلنا هنايا؟ دونك اون ترانزيسيون ترانسفورم تقدر تجبر ترانزيسيون ترانسفورم ترانسليت ياك، اولا تقدر تجبر ترانزيسيون ترانسفورم. وفي ترانسفورم شنو تجبر روتيت، بما ان خصو يدور. داكور. غير هنا الا كنت غادي تعمل اون روتاسيون هنايا قبل، بحيث تكون كديكلاري داك ليليمون اللي بغيتي تانيمي، خصك تعطيه لوريجين ديال لا روتاسيون. صافي. وتعطيه هنايا لو دوغري الزاويه انيسيال شحال كان مثلا في الزاويه ديالو الرئيسيه باش كان في الاول لينيسيال الاوليه ولا المبدئيه ديالو. دونك نشوفوا ليكزامبل باش تفهموا مزيان. نحاولوا نشوفوا ليكزامبل 3. دونك لاحظ معايا مزيان. ها انت شنو وقع؟ دونك بحيث قربت بحيث عملت الاش اوفر هنايا، شنو وقعت هنايا؟ اون روتاسيون ديال هاد ليليمون كامل ديال بيرد. ولكن علاش وقعت على هذا؟ لاحظت معايا مزيان. دونك هذاك هو لو بوين دو روتاسيون. دونك كون بغيت نقول له هذا كان خصني نعرف كون بغيت يدور هنا هذا هو اللي خصني نعطيه لو بوين دو روتاسيون. داكور. يلا نشوفوا هنايا شنو عملنا. دونك ليكزامبل 3. هانتوما شوفوا معايا مزيان في ليكزامبل 3 شنو عملنا. هو بيرد هو اللي بغيت نانيميه، هادو البروبريتي ستيل ديالو في الاول. مي هنا شنو زدت هنايا؟ زدت ترانسفورم اوريجين. علاش ترانسفورم اوريجين؟ لحقاش غادي نعمل اون روتاسيون. دونك هنايا 0 100 سيتادير بالنسبه للاكس راه 0 وبالنسبه للايكغيك راه 100. هانتوما شوفوا معايا مزيان. دونك كيدور على هذا ياك. دونك هذا الا جينا نشوفوه بالنسبه للاكس راه 0 واني بالنسبه للايكغيك راه 100. داكور. فهمنا. دونك الا بغيت نعطيه مثلا لو بوين دو روتاسيون هو لو سونتر، شنو خصني ندير هنايا؟ خصني نعمل 50% 50%. داكور. هانتوما شوفوا معايا مزيان.
لاحظتوا معايا دابا مزيان تبدل لو سونتر دو روتاسيون. دونك نرجعو شنو قلنا دابا بحيث تكون اون روتاسيون قلنا ديما كتزيدوها ترانسفورم اوريجين. تقدر هادي كتبقى اوبسيون للترانسفورم روتيت، هادي هي الزاويه البدئيه ديالها. الا بغيت تقول تقدر تعطيها واحد الزاويه في الاول، مثلا بحال ملت ناقص 90 غادي تبدا ماري في ناقص 90. داكور. دونك ترانزيسيون ترانسفورم ديما هنايا كتعطي لا دوغي. هنايا في ترانسفورم ما غاديش نعطي دابا ترانسليت، ما غادي نعطي شنو روتيت. بشحال دارت هنايا؟ دارت ب 360 دوغري. دونك 360 دوغري هي هادي. دونك ديما قلنا عقارب الساعة راه هي عقارب الساعة هي لو سونس بوزيتيف ديال لا روتاسيون. بالنسبة للإكس ديما بحال المات هذا هو البوزيتيف، بالنسبة للإيكغيك هذا هو البوزيتيف، العكس ديال المات. داكور. دونك هنا نقدر نعمل عاوتاني في ترانسفورم نعمل سكيل. دونك لاحظ معايا مزيان شنو عملنا هنايا، ترانزيسيون ترانسفورم. داكور. ترانسفورم شنو عملت؟ سكيل. تقدر هنا تعمل ترانسفورم سكيل مثلا هنا في ليطا انيسيال. دونك ديما هنا لاحظ معايا مزيان ديما في ترانزيسيون كتعطي ليطا انيسيال ديال ليليمون اللي بغيتي تعمل له اون انيماسيون. داكور. وهنا ضروري في الانيماسيون ما تلعب ضروري خصها واحد البسودو كلاس، واحد ليفنت. دونك هادي ماشي ضروري. بحال هنا غادي تقول له في ليطا انيسيال ديالو غادي يكون صغير بالنص ديالو، وبحيث يكبر غادي يكبر بثلاثه د المرات الحجم ديالو. دونك شوفوا ليكزومبل 4. دونك لاحظ معايا مزيان وين لاكس غادي تردها ليطا انيسيال ديالو. وليطا انيسيال ديالو انا ما بدلت فيها والو. لاحظ معايا مزيان هنا. شوفوا السي اس اس. دونك هذا هو اللي بغيت انيمي ياك. دونك هادي هي ليطا انيسيال ديالو. شنو عملت له؟ ترانزيسيون ترانسفورم 4 سكوند. الا بغيتي يبدا بالنص ديال الحجم ديالو غادي نزيد له هادي. انت شوف معايا مزيان دابا. شوف باش بدا شتي بدا بالنص د الحجم ديالو، بحيث غادي نقرب هنا غادي يكبر ثلاثة د المرات. داكور. انت شنو عملت هنا؟ ترانسفورم سكيل 3، سيتادير غادي تزوما 3 د المرات. هنا غادي يبدا صغير بالنص. داكور. مي هنا غادي تستريبل غادي تضرب في 3، وهاد الانيماسيون غادي تلعب في 4 ديال لي سكوند. صافي. دونك بقات لنا واحد الحاجه اخرى في لي ترانزيسيون، هي نقدر ندورو سيلون لاكس دي زيكس ولا سيلون لاكس ديال لي زيكريك، سيتادير روتيت اكس ولا روتيت ايكغيك. نشوفو ليكزومبل 5. بحال هنا شوف معايا مزيان. دونك هنا دورتو سيلون لاكس دي زيكس 180 درجه. دونك نشوفو الكود. دونك ها هو ليليمون اللي غادي يتانيما. داكور. دونك عملت له اون ترانزيسيون ترانسفورم في 4 ثواني. في ترانسفورم شنو ديكلاريت؟ روتيت اكس. بغيت نعمل الاش اوفر للبوكس. هاد بيرد هذا غادي يدور سيلون لاكس دي زيكس هكا، غادي يدور هكا ب 180 درجه. تفهمنا؟ دونك كيما كاين روتيت اكس كاين روتيت ايكغيك. بغيف. دونك هنا نعاود دابا لي زانيماسيون بالسي اس اس تقدروا تعملوهم بهاد الخاصيه ديال ترانزيسيون. اما ترانزيسيون تعطيو لي فالور اللي بغيتو تبدلو، او لا ترانزيسيون تعملو اون ترانسفورماسيون ترانسفورم ترانسليت، او لا ترانسفورم روتيت، او لا ترانسفورم سكيل، او لا ترانسفورم روتيت اكس، او لا ترانسفورم روتيت ايكغيك. غير هنايا دونك كيما قلنا ضروري باش تلعب الانيماسيون خصها واحد ليفنت، بمعنى خصك ديكلاري واحد البسودو كلاس. دابا الفرق هنايا الا بغيت نكري اون انيماسيون كوميتون واحد لانيماسيون كيما كتعرفوها اللي كتلعب في اون سين مثلا en utilisant CSS je peux déclarer une animation. D'accord. دونك هنا قال لك لي زانيماسيون CSS كيختلفوا على لي ترانزيسيون. داكور. في لو فيت انهم ما كيحتاجوش واحد ديكلونشور الا بغيت تقول باش تلعب الانيماسيون.
فهمنا. and you can also have multiple keyframes not just two states like transitions. donc بالنسبة لي transition كتلعب على ايش؟ على دو بوان. ها لو بوان دو ديبار مثلا غادي يكون النص و لو بوان داريفي غادي يتزوما بشحال 3 د المرات. غادي يبدا هنايا ويمشي لهنا، ما تقدرش تتحكم في الوسط. بمعنى بحال الا كيعطيك جوج ديال لي زيماج كلي، ليماج كلي الاولى وليماج كلي الثانيه، هو يلعب لك اون انيماسيون. باغ كونطخ بحيث كتجي انت وديكلاري واحد لانيماسيون داكور، تقدر ديكلاري بليزيور كي فريمز. مثال ناخذ هذا ليكزومبل باش تشوفوا معايا مزيان. دونك هنا بغيت بغيت الا بغيت نكري جوج لي زانيماسيون. جو في ديكلاري اون انيماسيون اللي غادي نحرك فيها هاد الكلاود، واحد لانيماسيون اخرى اللي غادي نحرك فيها هاد الصان، هاد الشمس هادي. شوفوا معايا مزيان هنايا شنو عملنا. دونك هذا هو ليليمون صان، هو الشمس. المهم هادو خصائص ستيل كتعرفوهم. مي هنا بوغ ديكلاري اون انيماسيون كاينه واحد الخاصيه في سي اس 3 اللي مسميه انيميشن نيم. شنو كتعطيه هنايا؟ السميه ديال لانيماسيون. مورا شنو ديكلاري؟ انيميشن دوريشن، بمعنى لا دوغي ديال لانيماسيون. موراها هادو كيبقاو اوبسيونيل. انيميشن ايتريشن بمعنى كاونت، الا عملتي انفيني غادي تلعب لانيماسيون فا سو جوي دون فاسون انفيني الا بغيت تقول. وكاينه انيميشن دايركشن alternate. الا عملتي alternate هنا غادي يبدا تلعب لانيماسيون او ميم طون غادي تلعب لانيماسيون انفيرس ديالها. دونك باللي ضروري هنايا بحيث ديكلاري واحد لانيماسيون غادي تقول هاد ليليمون صان جو في لانيمي سولون واحد لانيماسيون، خصك تعطيها السميه ديالها بيان سور باش ديكلاريها، وخصك تعطيها لا دوغي ديالها. هادو اللي ضروريين. دابا حيت كنقول السميه د لانيماسيون خصني نديكلاريها. باش كنديكلاريها بهاد لا نوتاسيون اروباسك كي فريمز اسباس سميه ديال لانيماسيون. هنا كتعطي لي زيماج كلي. بحال هنا دابا شحال ديكلاريت في السان، شحال ديكلاريت من ايماج كلي؟ 3. سيتادير ليماج في الاول، ليماج في النص داكور، وليماج في الاخر ديال لانيماسيون. دونك لاحظ معايا مزيان، في 0 غادي تكون في 100 صافي، في النص في الاكس غادي تمشي ل 200 صافي، وفي لا في الاول غادي تكحز ب 100 داكور، والطوب غادي تهود الا بغيت تدخل ب 200، وفي 100% غادي تكحز ب 300 داكور. هذه السان مثلا داكور. وبالنسبه للكلاود شنو غادي يدير في الكلاود؟ هنا لاحظ معايا مزيان، ديكلاريت هنايا لانيماسيون اللي سميتها كلاود انيميشن اللي غادي تلعب في واحد لا سكوند. انفينيت الترنيت هنا لي نوتاسيون صافي، هنا تقدروا تشاركوهم بهاد الكتابه هادي. بحال دابا هنا راني ديكلاريت السميه د لانيماسيون ولا دوغي ديالها، وديكلاريتها انفيني والترنيت باش تبقى تلعب لانيماسيون تلعب العكس ديالها داكور. هنا الا لاحظ معايا مزيان كلاود انيميشن ديكلاريت فيها غير جوج ديال لي زيماج كلي بحال اون ترانزيسيون، ليماج كلي الاولى وليماج كلي الاخر. دونك هنايا ليماج كلي في الاول غادي يكون في ناقص 100 داكور، ويمشي ل 100 ويبقى يمشي هكا. فهمنا؟ دونك شوفوا لانيماسيون باش تفهموها مزيان. ليكزامبل 6 هانتوما نشوفوا سان انيميشن. دونك في الليفت غادي يكحز ب 100 ويهود في الطوب 200 يطلع ب 200. تشوفوا هنا شنو غادي. دونك هنا كنبدل، لاحظ معايا مزيان، كنبدل الليفت والطوب. دونك الليفت غادي ينطلق ب 100 والطوب 200 داكور. لوباسيتي غادي نبدلها في النص، وفي 100% الليفت غادي ترجع 300. هذا السان. دونك السان فوالا. دونك 200 300 200 300. مي هذا انت معايا مزيان، هذا عنده 3 ديال لي زيماج كلي. لاحظتو معايا مزيان السان عندها 3 ديال لي زيماج كلي، بار كونتر الكلاود عندها غير جوج ديال لي زيماج كلي. ولاحظ معايا مزيان هنا لانيماسيون تلعبت بلا ما ندير شي بسودو، بلا ما نعمل بسودو كلاس، بلا ما نعمل واحد ليفنت. بمعنى هنا اوتوماتيكمون هاد السان هاد غادي نابليكي عليها لانيماسيون اللي مسميه شنو سان انيميشن داكور.
و والكلاود غادي نعمل الكلاود، غادي نعمل واحد الانيماسيون اللي مسميه كلاود انيميشن، ولا لاحظتوا بجوج بهم راهم انفينيت و الترنيت. داكور. دونك هنايا دابا يلاه هضرنا على كومون كريي دي زانيماسيون اون اوتيليزون شنو سي اس اس. هذه هي الحاجه الاولى، جو بو كريي دي زانيماسيون بلا ما نبروغرام، نخدم غير سي اس اس، اما باستعمال ترانزيسيون ياك، او لا باستعمال لي زانيماسيون ديكلاري انيماسيون بلي كي فريمز ديالها. دونك دابا الحاجه الثانيه، جو بو كريي اون انيماسيون بجافا سكريبت. D'accord. Maintenant, je peux créer des animations en utilisant JavaScript. Donc, là, l'exemple, je peux interagir avec une animation. Puis, maintenant, déclarer des animations, gérer des événements. Donc, il m'a gagné les animations, je déclarer. Donc, qui déclare au style. Donc, باش نجيريهم هنا غادي نجيريهم اما بجافاسكريبت واما بجيكويري باستعمال اد كلاس ولا ريموف كلاس. دونك بالنسبه للبلاي و بوز داكور، راه عندهم دي بروبريتي دو ستيل باش نقدر نوقف اون انيماسيون ولا اللعبه. هانتوما نشوفوا ليكزامبل 7. دونك بار ديفو كتطلع لي هانت الانيماسيون هذا كيتمانيبيولا فيرتيكالمون، دونك نقدر نردو اوريزونتال. داكور. نقدر نبوزيه نقدر نبلايه هنا. دونك انا دخلت لي زيفينمون على لي زانيماسيون، لان قلنا اون انيماسيون تقدر ديكلاريها، لا ديكلاريتيها على ليليمون كيطلع انيمي. داكور. دونك باش مانيبيوليها خصني نجيري لي زيفينمون باستعمال اد كلاس و ريموف كلاس، بمعنى خصني ندوز بلو ستيل. داكور. دونك لاحظ معايا مزيان هنا في ستيل ديكلاريت بزاف ديال لي كلاس دو ستيل، شتو بلاي بوز فيرتيكال اوريزونتال. داكور. مثلا اوريزونتال شنو غادي تعمل؟ انيميشن نيم اوريزونتال. نمشيو نشوفو اوريزونتال شنو كدير. ها هي الكي فريمز ديالها صافي، من ليفت تو 250 اوريزونتال من 0 ل 250. دونك كتمشي هاك فيرتيكال عاوتاني من 0 ل 250. داكور. دونك هنايا ديكلاريت لا كلاس اوريزونتال ديال لوبجي بيرد، بعد ديكلاريت لا كلاس فيرتيكال، بعد ديكلاريت لا كلاس بلاي. هذه هي الخاصيه باش تلعب اون انيماسيون، هي انيميشن بلاي ستيت. باش تبوزيها الخاصيه هي انيميشن بلاي ستيت، وهنايا في لا فالور بوزيت، وهنايا رانين. وهاد دابا هاد الخصائص هادو ولا هاد لي كلاس غادي نبدا نابليكيهم بحيث نكليكي على واحد البوطون. داكور. مثلا بحيث نكليكي على اوريزونتال ما تبقاش فيرتيكال وترجع اوريزونتال. دونك نشوفوا السكريبت. دونك انا غادي نجبرو هنايا. دونك هنايا خدمت بالجي كويري. لاحظ معايا مزيان، بحيث غادي نكليكي على اوريزونتال شنو غادي يوقع؟ خصو داك بيرد يحيد له لا كلاس فيرتيكال ويردها اوريزونتال. عاوتاني دابا بحيث نكليكي على البوطون اللي عنده في اليد فيرتيكال شنو خصو يدير؟ خص داك البيرد يحيد له لا كلاس اوريزونتال ويردها فيرتيكال. دابا البوطون بلاي والبوطون بوز شنو ابليكيت عليهم؟ مثلا كليكيت على بلاي خصو يوقف بوز، يحيد لا كلاس بوز ياك، ويابليكي لا كلاس بلاي. داكور. ان هادوك سون دي كلاس راني ديكلاريتهم هنايا، بلاي و بوز. هنا لا فالور ديال بلاي و بوز عقلوا عليها مزيان. بغيتي تبلاي الانيماسيون هي هادي، بغيتي تبوزيها هي هادي خاصية. دونك ندوزو هنايا نشوفو كيفاش جو بو كريي دي زانيماسيون باستعمال جافا سكريبت. داكور. دونك هنايا عندي دي فونكسيون اللي كنخدمهم بزاف في لي زانيماسيون اللي هما سيت تايم اوت و سيت انترفال. الا عقلتو راه كنا شفناها، كنا خدمنا بهاد لي فونكسيون باش كنا كريينا هذاك لو جو ديال ميموري جيم. الا عقلتو باش لعبنا في داك التايمر. الا عقلتو باش كنت كنقصو. داكور. وهادوك لي زيماج باش كنكاشيهم من بعد واحد المده زمنيه. دونك هنايا الا بغيتي تيكزيكوتي واحد لو كود من بعد ما دوز واحد المده زمنيه، تو بو اوتيليزي لا ميثود سيت تايم اوت. سيت تايم اوت كتعطيها لو تريتمون، كتعطيها لا دوغي. هي شنو كتعمل؟ كتاكزيكوتي مره واحده ولكن من بعد ما دوز هذيك المده زمنيه. داكور. مي الا عملتي سيت انترفال وعطيتي لو تريتمون لمده زمنيه، كيبقى يتعاود على راس كل مده زمنيه دون فاسون انفيني. تقدر توقفو باش بكلير
انترفال. دونك لاحظ معايا مزيان، شوفوا هاد ليكزومبل 8. دونك هنايا حركت واحد اللوطو واحد لا فواتور، ها هي. دونك لاحظ معايا مزيان، ها هي كتحرك ولكن بحيث توصل لواحد لا بوزيسيون غادي نوقفها. دونك هنا الا بغيت تقول بحال الا راني كنبدل لها الاكس دون فاسون انفيني ولكن بحيث توصل لواحد لو ستاد ياك غادي نوقف الانيماسيون. دونك هنا لاحظ معايا مزيان، السكريبت خدمت باش بسيت انترفال. دونك لاحظ معايا مزيان، ريكوبيري داك ليليمون اللي عنده الايد ديكار. دونك دوكيومون بوان جيت اليمنت باي اي دي، ديكلاريت الاكس هو اللي غادي نتحرك به، وديكلاريت السايز الا بغيت نبدلها الويديت ديال الكار. داكور. دونك هنا في لا فونكسيون لوب شنو عملت؟ هذاك الاكس اللي ديكلاراتيف زيرو غادي نبقى نزيدو بشحال؟ ب10. وهذاك الكار هذا اللي ديكلاريت هنايا غادي نعمل له بوين ستيل بوين ليفت. لاحظتو دابا هنايا مانيبيوليت ليفت، لا بروبريتي ليفت ديال ديال ستيل بجافا سكريبت. شنو كنديرو؟ سميه د لوبجي بوين ستيل بوين الخاصيه. دونك هذه ماشي كومبوزي ليفت، ما غاديش نعملها بالكامل كيس. دونك حتى تكون الخاصيه ديال لو ستيل كومبوزي. دونك شنو كنعمل؟ كنزيدها هنايا الا بغيت تدخل كنحطها في هاد لو اكس من بعد ما نزيدها بشحال؟ ب10. داكور. ولكن الا وصلت ل 300 اكس كتساوي 300 لا لاحظتو كتوقف لا فواتور. دونك الا حيدت هاد لا كونديسيون هادي، يعني هاد لا كونديسيون هي اللي غادي توقف لي هاد لا فونكسيون. داكور. مي هاد لا فونكسيون عيطت لها بسيت انترفال لوب وهنا 200. دونك الا خليتها هكا شنو غادي توقع؟ في ما تجبر سيت انترفال غادي تبدا تعاود هاد لوب على راس كل 200 ميلي سكوند. ها انت شوف معايا مزيان، 200 ميلي سكوند غادي تزاد ب10، 200 ميلي سكوند غادي تزاد ب10. هي ماشيه دون فاسون انفيني. داكور. ها انت راه كاع ماشي. دونك هنا تقدر تبدل بزاف د الخصائص ديال ستيل، لان قلنا اون انيماسيون تقدر تلعب على بزاف د الخصائص. داكور. دونك هنايا مثلا غادي نزيد حتى السايز، غادي نزيدها بشحال؟ ب50 ولا ب20 مثلا. يلا غادي نكحزو هكا ب10 ولكن الحجم ديالو حتى هو غادي يكبر ب20. هانت دونك هو كيتحرك و ميم طون كيبان لك بحال الا خارج عندك، بمعنى راك كتحركو سيلون لاكس دي زيكس وراك كتكبر له السايز ديالو. داكور. دونك انا عملت اون كونديسيون، قلت الا وصل لهاد الاكس اللي كنزيدو ب10 الا وصل ل 300 صافي وقف عليا هاد كلير انترفال. وهنايا السميه ديال داك الفاريابل اللي عيطتلو من بعد ما عملتي سيت انترفال، لان هنايا هاد لابيل ديال سيت انترفال هاد لا فونكسيون هاد لا دوري غادي تبقى تعاود لك هاد لو تريتمون على حساب هاد في المواد دوز هاد المده الزمنيه تعاودو عاوتاني. دونك سيت تايم اوت، لا سيت تايم اوت الا عملتي سيت تايم اوت واحد لا فونكسيون اون دوري غادي تيكزيكوتا غير مره. داكور. مي الا جبرتي واحد لابيل ريكورسيف تقدر تخدم سيت تايم اوت بحال سيت انترفال، بمعنى لوب تعيط في الاخر تعيط لسيت تايم اوت وتعيط اللوب من بعد جوج ثانيات، غادي تبقى تعيط لراسها من بعد جوج ثانيات دون فاسون انفي. صافي. دونك هنايا قلنا جوج ديال الحوايج اللي تقدر كتعرفوا ستيل تمانيبيوليو بجافا سكريبت. داكور. ولكن خصكم تزيدوا عليه اما سيت تايم اوت ولا سيت انترفال. داكور. دونك هنايا باستعمال جافا سكريبت، دونك هنا تقدر تستعمل اون انيماسيون باستعمال جي كويري. داكور. دونك هنا لا الخاصيه اللي كنخدموا بها ولا لا ميثود هي بوين انيميت كتخدم بحال السي اس اس، كتعطيها الخاصيه دو ستيل ولا فالور. تقدر تعطي بزاف فيرغول وكتعطي لا دوري، بمعنى دابا بحال الا عملنا هنايا ايماج بوين سي اس اس بوزيشن ابسولوت، راك تحكمتي في لو ستيل ياك. دونك عملنا هادشي في وسط لا فونكسيون برينسيبال، سيتادير في لو شارجمون غادي تكون لا بوزيسيون ابسولوت ديالها باش نقدر نحركها في الليفت والطوب والليفت الى اخره. دونك هنا شنو عملت لها؟ بوين انيميت غادي نكحزها في هاد لو سونس ب 300 صافي فوقاش في جوج ثواني. هاي بوين ديلي الا بغيتي توقف دير واحد البريك. دابا عندي غادي نكحزها هكا ونوقفو هنايا شويه. دونك بوين ديلي هي تسنى شي شويه بقى في هذيك ليطه وهود لتحت عاوتاني بشحال؟ ب200 صافي. ورجع عمل لي واحد ديلي ديال ثانيه بقى هنايا عاوتاني شويه ورجع عاوتاني لين
ناقص 300 داكور وتولي طلع بناقص 200 الفوق. شوفوا هاد ليكزومبل شحال 9. دونك عقلوا لا ميثود هي بوان انيميت كتعطي الخصائص. دونك لاحظ معايا مزيان. دونك ديما لي سكريبت من الاحسن ديرهم في الاخر ديال لاباج. دونك هادي هي لا فونكسيون برينسيبال بويسكي راني خدام بشي كويري. هاو داك ليليمون اللي عنده في اليدي ايماج واحد عملت له لا بوزيسيون ابسولوت من بعد انيميتو لانيماسيون الاولى غادي تبدل له الليفت ديالو بشحال 300 في شحال في 200 ملي سكوند. دونك غادي يتسنى واحد الثانيه وغادي تانيمي عاوتاني تهودو. هو دار لو سونس بوزيتيف بشحال قلنا بالطوب 200 و ميم طون بدلت له حتى لوباسيتي رديتو بحال الا ما كيبانش ترونسبارون حتى هادي في 200 وغادي يستنى ثانيه عاوتاني الليفت غادي نردو بشحال ب 300 صافي ونولي نطلعو بشحال بناقص 200 مي لوباسيتي غادي ترجع واحد صافي هانتوما. دونك هنا غادي يكحز ب 300 ما غادي يوقع له والو بحيث غادي يهود لهنا غادي يولي ترونسبارون بحيث غادي يمشي لهنا يبقى ترونسبارون يعني بحيث غادي يولي يطلع غادي يولي كيبان مزيان. ها انت شوف ها هو. دونك هنايا راه بدلت له شتي حتى لوباسيتي ديالها لعبت عليها بقى هنايا ترونسبارون شويه ولاني باش نرجع لليطا هنايا ارجع كيبان هنا داكور. دونك لا ميثود عقلوا عليها هي بوان انيميت فهمنا. دونك هنايا دونك غادي تجبروا واحد تي بي هنايا. دونك هنايا كيفاش انيميت واحد كيفاش كريت واحد لورلوج ديجيتال ونيميريك هنايا. دونك راني نزلت لكم. وبالنسبه لي زانيماسيون راهم كانوا جاو في لي زيكزامان دو فان دو فورماسيون ديالاش. دونك راني نوطيتهم هنا في الريزومي. دونك جاو في 2019 2018 2017 كانوا عطاهم دي يكريو دي زانيماسيون. دونك هادوك دو توت فاسون غادي تجبروا لا سوليسيون تما. دونك الكور حاولت نبسط لكم لي زانيماسيون. دونك هاد البريزونطاسيون راه عندكم حتى هي. دونك الا خدينا قلنا 2017 كان عطاهم داك توب مان بحيث كتعمل جوي عندك واحد لو نومبر دو بوين خصك ديبلاسي هذا. دونك كل ما زدتي كتخسر واحد العدد ديال النقط. الا ما وصلتيش كيعطيك جيم اوفر الا وصلتي لهنا كيعطيك راك ربحتي داكور. دونك هذه هي لا سوليوشن والاكزامان غادي تجبروه تما. هاو هادشي الحمد لله. دونك بالنسبه لابارتي باز دوني ما صحتهاش لحقاش خديت اكزومبل واحد راه خدمنا على بزاف ديال لي زيكزومبل داكور. باز دوني الجي تفهم لا كيسيون لا روكيت تقدر تخرجها. دونك هاد لابارتي هادي راها عندكم لا سوليسيون ديالها هنا. دونك هنا حاولوا تعاودوا تكتبوا حاولوا ترينيو على الكتابه لحقاش كما قلنا راه ماشي براتيك ما غاديش يكون في لا ماشين. 2018 كانوا عطاهم على الجيسون لان حتى هو خصكم تعرفوا تمانيبيوليوه. دونك الجيسون خصك تقدر تقراه في كاع لي لونغاج اللي قرينا. دونك انا حطيت لكم هنا واحد لو كور مبسط عليه هنايا. هنا عملنا ليكيفالونس ما بين الجيسون و الاكس ام ال. دونك كيفاش نكري الجيسون بالبي اش بي. دونك كيفاش نقرا الجيسون بالبي اش بي الا قالك مثلا كونسومي واحد السيرفيس ويب. كيفاش نقرا الجيسون بجافا اندرويد. دونك ديجا كنا شفناه هذا خدمت به في الميني بروجي. كيفاش نقرا الجيسون بجافا سكريبت. هادشي اللي خصكم تعرفوا الجيسون. دونك بالنسبه للجيسون راه كان جا في ليكزامان دو فورماسيون ديال 2018 وهذا قالوا لهم يبارسيو واحد لونسومبل ديال لي دوني ويافيشيوها هنا. دونك حتى هو عطاهم دي تريتمون تما يعملوهم حتى هي لا سوليسيون هي هنا. راني نزلتها لكم هنايا كاع لي ميثود كاملين لي فونكسيون اللي غادي تحتاجو.
دونك شنو اخر ديما في لو كادر ديال لي زانيماسيون في 2019 في الدوسي 3 جو كخوا. دونك عطاهم يكري واحد لاغوطاسيون في تكليكي هنا تدور بهذا بواحد الزاوية اعتباطية، بحال مثلا هنا الزاوية هي 135 غادي يدور هذا ب 135 داكور. وهنا غادي يوقع لك واحد لو كالكول ديال هاد لي بوين هنايا. دونك تا هو غادي تجبرو لا سوليسيون ديالها عندكم هي هادي هو هذا. دونك حاجة أخرى نرجعو شنو قلنا في الريزومي ديالنا وصلنا صافي. دونك بالنسبة للويب قلنا في الكوتي كليون يقدر يجيكم جافا سكريبت راح هدرنا عليها وجي كويري ولي زانيماسيون. وكيبقى لا بارتي باكاند. دونك البارتي باكاند بالبي اش بي. دونك هنا خصك تكون كتميتريزي لو لونغاج بي اش بي اون بليس خصك تكون كتعرف لا بروغراماسيون اورينتي اوبجي سيتادير خصك تعرف ديكلاري لي كلاس لي اتريبيو لي ميثود الكونستركتور. خصك تعرف كيفاش تريتي لي زاكسيون اما ديال فورمولير ولا ليان هيبر تكست ولا باستعمال اجاكس. عقلت؟ دونك فورمولير خصني لاكسيون والميثود وشاك اوبجي شاك اليمون خصني نصيفطو خصني نعطيه واحد النيم والبوطون خصو يكون سابميت. هنا عندك لو شوا اما بوست ولا جيت. بار كونتر ليان هيبر تكست ضروري لا ميثود هي جيت داكور. دونك بالنسبه لاجاكس دونك الديفو ديال فورمولير ولا ليان هيبر تكست لا باج كامله كتاكtualiزا الا كانت لاكسيون ديال تريطا في نفس الباج. دونك اجاكس شنو حاجه اخرى بالنسبه لي فورمولير ولا ليان هيبر تكست كتبقى مقيد بالبوطون سابميت وبالليان هيبر تكست. Par contre, Java Ajax, tu peux faire un appel traitement côté serveur باستعمال JavaScript. ديما تقدر تبروغرامي الماوس اوفر الماوس اوت الكي اب الى اخره. دونك هادشي ديجا كنا شفناه حتى ترجعوا لي ديتاي ديال اجاكس. وهنا لا ريبونس اما نقراها اتش تي ام ال ولا نقراها جيسون داكور. دونك هنا بالنسبه لهاد لابارتي ديال لو لونغاج بي اش بي بروغراماسيون اورينتي اوبجي تريتمون دي زاكسيون غادي تجبروها في ليكزامان دو فين دو فورماسيون 2020. دونك كانوا قالوا لهم كريو دي كلاس و دي ميثود غادي تجبروهم هنايا في الدوسي جوج. نو ماشي في الدوسي جوج سمحولي هادي في 2020 في السانتيز غادي تجبروه في التيوري. التيوري غادي تجبر في الويب. هنايا قالوا لهم كري لا كلاس ارتيكل ديبونس فامي جيستيون ديبونس بيرسون الى اخره. دونك خصك تكون كتعرف تكريي كلاس. راه ديجا رجعوا لداك لي فيديو ديال لا بروغراماسيون اورينتي اوبجي في البي اش بي داكور. كيفاش نكريي كلاس كيفاش نديكلاري ميثود كيفاش نديكلاري كونستركتور الى اخره. دونك وفي لابارتي براتيك كانوا جاوهم بحال الا يكريي واحد الكيو سي ام داكور. دونك هنا داك الكيو سي ام اللي فيه التريتمون ديال لي زاكسيون. دونك انا تريتيتهم باكسيون كلاسيك وتريتيتهم باجاكس. دونك ها هو براتيك. دونك براتيك هذا الاول باجاك بلا اجاكس. براتيك نشوف ليكزامان. دونك انا راني بدا لاباج. دونك انا عطاهم بحال الا يكريو واحد الكويز زعما فراه. دابا نفتحو لي لونسي. دونك قلنا في التيوري كانوا عطاوهم يكريو لي كلاس ولي ميثود الى اخره. مي في لابراتيك عطاوهم باز دوني عاوتاني غادي يجبرو لا سوليسيون ديالها تما في داك الدوسي لي روكيت لي فونكسيون لي بروسيدور. وقالوا لهم ديفلوبيو. هادي كانوا عطاوها او شوا مي هاد العام ما عرفتش كيفاش غادي يديروا لحقاش نورمالمون قريتو كاع لي موديول. قال لهم غيزي لا باج كويز اش تي ام ال كي ريبرودوي لا باج سويفونت. دونك لا بارتي اش تي ام ال عطاوهم على 8 النقط.
تقريبا هادي فورمولير، هذا انبوت تيب تكست، انبوت تيب تشيك بوكس، هذا انبوت تيب راديو، تعطيهم نفس السميات، وهذا البوتون انفويي لي ريبونس. دونك هاد لو بوتون غادي يكون سابميت. داكور، مي انا تريتيتو بجوج د الحالات، جوج ديال الطرق. تريتيتو باجاكس صافي، و تريتيتو باكسيون عاديه بما انا عملت له بوتون عادي. ها هو بوتون سابميت. انت معايا، لاحظ معايا مزيان هنايا. مثلا غادي نقول 4 زائد 4 زائد 4 شحال هي 4 في 3. دونك هنا غادي نقولو تي دي ام جوج. أول مرة مثلا 124 هي 100 زائد 20 زائد 4. 7 في 3 زائد هي 40 هي هادي. هاد لا بريوريتي ديال لي زوبيراتور عقلتو عليها، كنخدموها بيد ماس براكيتس لي بارونتيز هما الأولى، انديسيز لا بويسونس، موراها ديفيزيون، موراها ملتيبليكاسيون، موراها اديسيون، موراها سوستراكسيون. داكور، دونك هنايا 7 مقسومة على هادي هي 1. اونفوي لي ريبونس، لاحظ معايا مزيان. دونك لاحظ معايا لاباج كاملة تاكتواليزات، وكتبت واحد لو تريتمون سيرفور اللي كنقرا بيه لي دوني ديالي. داكور، ها انت شوف معايا مزيان براتيك. دابا هادي اكسيون كلاسيك. داكور، دونك فاش كنقول اكسيون كلاسيك خصني فورمولي لاكسيون. مثلا ما عملتي والو غادي تبقى في نفس الباج. لا ميثود مثلا هي بوست. داكور، شاك اليمون صيفط خصك تعطيه واحد نيم، والبوتون خصو يكون دو تيب سابميت. دونك هنا تريتيت لاكسيون، وقريت البسودو بوست، وقريت واش بروميير فوا ولا ماشي بروميير فوا. هنا عملت لا نوت امتي واش كوشيتها ولا ما كوشيتهاش. كيستيون الاولى، كيستيون جوج، كيستيون ثلاثة، كيستيون 4 قريتهم بالنيم ديالهم. داكور، هنا اصلا غادي يكوشي وحده ماشي بحال تشيك بوكس. تشيك بوكس يقدر يكوشي بزاف د لي ريبونس. الا قلت باش كنا كنقراو طابلو ديال لي فالور، مي هنا كتقرا غير فالور. واخا كي واحد راه عند 3 ديال لي زيليمون عندهم نفس النيم، مي كتكوشي غير واحد، سيتادير كتمشي غير اون فالور. هنا كنكالكولي السكور. دونك انا عندي لي ريبونس عارفهم. الا كانت كيستيون الاولى اختاريتي هادي مثلا، قلنا شنو هي 4 في 3، سيتادير لا فالور هي 4 في 3. السكور غادي تانكريمونطا بواحد. كيستيون واحد، كيستيون جوج، كيستيون ثلاثة، كيستيون 4. ومن بعد على حساب داك السكور، الا كان صغر من واحد غادي افيشي لك فيبل، كنتي صغر من او يساوي 3 غادي افيشي لك بون، الا كنتي اكثر من 3 سيتادير 4 غادي افيشي لك الميساج ديال اكسلون. لاحظتي معايا مزيان هنا تريتيتها باكسيون كلاسيك، بمعنى الفورمولير ولي زيليمون نيم والبوتون سابميت الى اخره. دونك هنا في لا دوزيام باج اللي هي ريبونس اجاكس، لاحظ معايا شنو درت. براتيك اجاكس، انت لاحظ معايا. دونك البوتون ماشي سابميت، وكنصيفط باش اجاكس. انت شوف معايا مزيان هنايا. انت ماشي بحال قبيله ضروري عملت الفورمولا. هنا ما عملت كاع الفورم كاع، غير لي زيليمون عطيتهم دي زيد صافي. هنا تريتيت الكليك على بوتون اكسيون، راه ماشي بوتون سابميت، هذاك تريتيت له غير الكليك. داكور، هنا كنقرا لي فالور ديالي، وكنشوف هذا واش متشيكي ولا شكون هو اللي متشيكي في شاك ريبونس. داكور، شاك ريبونس كنشوف اللي متشيكي، وكنصيفطها لريبونس اجاكس ببوست، وداتا شاك اليمون كنصيفطو بالكي ديالو. دونك كنمشي لريبونس اجاكس كنريكوبيريهم، وكنكتب لو ريزولتا اللي غادي نكتبو اش تي ام ال. داكور، وفي لا ريبونس ديال لا ميثود بوان دان كنشد هذاك لا ريبونس كامل وكنافيشيه كوم اليمون بوان انر اش تي ام ال. هنا ما ريكوبيريتش جيسون، مي ريكوبيريت اش تي ام ال. كون كنت غادي ريكوبيري جيسون، شنو خصني نزيد هنايا؟ داتا تايب جيسون. وهنايا خصني نباركي هاد نبارسي هاد الريزلت اللي غادي يكون عبارة على واحد لو كود جيسون. داكور، دونك هادشي اللي خصني نعرف في هاد لابارتي ديال الويب كوتي سيرفر. دونك حاجه اخرى يقدروا يعطيوكم البي دي او. دونك البي دي او يقدروا يعطيوكم دي كيسيون اللي على لا باز
لا باز دو دوني. هنا تقدروا تشيماتيزي لهم قبل ما تبدا تخدم، لان بويسكو حنايا في لاباراتيك خدمنا باش كنديكلاريو تريتمون ياك، موراها كنديكلاري واحد داتا اكسس اللي كتاكسيدي لا باز دوني، بلوتو كنديكلاري داتا اكسس وموراها عاد تريتمون. داكور، تقدروا ديروا له هاد الشيما هادي قبل ما تبدا. غادي تقول له مثلا، انا عطيتها لكم هنايا، غادي تقول له مثلا l'interaction avec la base de données va se faire selon le schéma suivant. دير له غير هاد اللعيبات باش تهنى، باش ماشي اشاك فوا غادي تقول له عندي بحال كلاس داتا اكسس وانا غادي من لا كلاس تريتمون غادي ديكلاري غير لي ميثود ديالك هنا، وفي الكليك مثلا ديال واحد البوطون تعمل واحد لا روكيت اس كيو ال. غير هنا خصك يعني ماشي بالضروره ديكلاري، لان هذيك داتا اكسس غادي تدي شويه الوقت. واخا ديكلاري غير البروتوتيب غادي تقول له ثلاثه د لي ميثود، وحده كونيكسيون نيو بي دي، واخا غير تانستونسي هنا وتعطي السميه د لا باز دوني ديالك مثلا. غادي تقول له كنعمل جوج ديال لي ميثود، ميزاجور باش نيكزيكوتي دي روكيت دو ميزاجور، وسيليكسيون باش نيكزيكوتي دي روكيت دو سيليكسيون. هذه كترد كورسور قلنا، وهذه كترد عدد واحد لو نومبر. وهنا كديكلاري لي تريتمون ديالك. داكور، تقدر تقول له هاد القضيه، وتقدر تخدم بالاكستنسيون ماي اس كيو ال، هذيك ما كناش شفناها في الكور، دونك حتى هي كاينه في البي اش بي. غادي تجبروها في لا سوليوشن هنايا ديال 2016. هانت 2016 غادي تجبرو هنايا. هانت à la validation du formulaire, écrire le langage dynamique permettant de se connecter à la base de données, insérer le nouvel établissement dans la base de données, afficher le nombre d'établissements enregistrés dans la base. Donc هنا تقدر كما قلت لكم انا في لا ريبونس راني دايرها بداك ليكستونسيون ماي اس كيو ال هنايا، ما تقدر تمونسيونيها هنا باش يفهمك المصحح شنو كدير وتكتب لو تريتمون ديالك. هانت دونك انا شنو قلت له انا باش كنتكونيكتا كنت ماي اس كيو ال كونيكت الى اخره. انت شنو غادي تجي دير؟ غادي تقول له غادي ترسم له غير هذيك الشيما، راه هي الجواب على هذا السؤال هذا، هاد الشيما هادي. هنا كتقول له الاركيتكتور كيفاش غادي تكونيكتا لا باز دو دوني ديالك، صافي باستعمال بي دي او. هنا كتانستونسي هاد لوبجي بي دي او. دو فاسون هذيك لا كلاس داتا اكسس راه ديجا كتخدموا بها في لا براتيك، مي ما غاديش تكتبها كامله هنايا. كما قلت لكم يلفي تكتب له هاد الشيما هادي باش يعرفك بانك باش كتاكسيدي لا باز دوني راك كتكريا واحد داتا اكسس، باش ماشي اشاك فوا تانستونسي لوبجي بي دي او، باش كتكونسونطرا غير على لي روكيت اس كيو ال ديالك. داكور، بحال هنايا غادي تقول له مثلا بحال تبغي تجاوب على هاد لا كيسيون هادي، insérer un nouvel établissement dans la base de données. غادي تقول له غادي تجي لهنا غادي ديكلاري لا ميثود ديالك اجو دونك بوبليك. المهم غادي ديكلاري هنايا، تقول له هنايا بوبليك، تقول له اون فا créer une méthode pour ajouter un employé. D'accord, deux points. Donc on est au niveau de la classe traitement. غادي تجي لهنا تقول له public هي static ajouter employé، تعطي لي بارامتر ديالك مثلا دولار بارامتر واحد اللي هو لو نو مثلا على حساب الشيما ديالك، صافي فيرغول. شوفوا الشيما ديال لا باز دوني. اوتا ولا شنو هي قالك اجوتي شنو؟ insérer un nouvel établissement، faire établissement établissement. دونك واحد جوج ثلاثة، هذا غادي يكون بريماري ياك، هذا مغاديش نعطيه في لي بارامتر. دونك واحد جوج ثلاثة. دونك غادي تجي لهنا وغادي تقول له فر هذيك. دونك ثلاثة ديال لي بارامتر ياك. دونك بارامتر الأول فيرغول بارامتر جوج فيرغول
دولار بارامتر 3. غادي دير هنا سيدي دولار ان غسوة داتا اكسس. دابا غادي تعمل اجوتي ياك، دونك اوتوماتيكمون غادي تعمل دو بوين دو بوين لحقاش سي ستاتيك تا هادوك ياك. داتا اكسس دو بوين دو بوين سيلي ميزاجور. تكتب هنا لا روكيت اس كيو اللي هي insert into لو نون ديال لا طابل اللي هي شنو ايتا بلي سمو، وتحدد لي بارامتر اللي غادي تعطي لي كولون، لحقاش هداك الاول راه اوتو انكريمنت. بما في الحاله ديالنا شنو غادي نعملو انتيتولي فيل تيليفون. دونك انتيتولي سميهم كيما مسمين تما انتيتولي فيل تيليفون. غتعمل values ولي فالور اللي هما دولار بي واحد فاصل دولار بي جوج فاصل دولار بي ثلاثة. ايوا نشدو هادي تفتحوها بجوج، انا غادي تشدوها بجوج، ندير هاد جوج هاد صافي. نعملو ريتيرن دولار ان. ومن بعد غادي تقولو غادي نعيطو لهاد لا ميثود في الكليك مثلا ديال البوطون، غادي نقرا هاد جوج لي بارامتر ونعطيهم هنا ونعيط لا ميثود كيما كنا كنشوفو في لا براتيك كيما كتعلمتو صافي. دونك غير هنايا كيما قلت لكم راه ماشي مثلا ماشي المطلوب الا بغيتي تحط له هاد الشيما هادي باش راك خدام، ماديش مطلوب تكتب له هذاك الشيء كامل. لا سا سيغ غيان لحقاش نتا هادي عندك ديجا خدام بها. داكور. دونك هادشي اللي كان كونسيرنو لا بارتي ديال هاد لو موديل هذا ديال الويب. شنو غادي يبقى لنا؟ غادي يبقى لنا الموبيل ديال اندرويد. دونك هنا في اندرويد خصني نعرف الانترفاس جرافيك، نديكلاري اللايوت ديالي واخا غير لي باليز داكور ماشي بالديتاي ديالهم. خصني نعرف نتعامل معاهم كوميتون دي زوبجي جرافيك جافا باش نبروغراميهم. خصني نعرف نجيري لي زيفينمون بيان سور دوكشي كاع اللي شفنا اندرويد. مي هادشي الرئيسي هذا هو. هنا غالبا غادي يعطيكم اون انترفاس. دونك نشوفوا ليكزامبل هو ليكزامان دو فان دو فورماسيون 2019. دونك 2019 دونك هو هذا. شوفوا لا بارتي ديال دونك عطاهم واحد الانترفاس قالوا لهم يدخلوا لو نون البرينون لا نوت ديال الباساج. هنا راه غالطين، هنا لا نوت ديال الباساج خصها تكون الموين ديال لو اف ام، لا نوت ديال تي بي، لا نوت ديال التيوري. تكليكي على كالكولي يخرج لك هنا لا موين، وهنا يكتب لك لا ديسيزيون. بغيت تكليكي على ايفاسي خويا هادو داكور. دونك شنو قالوا لهم هنايا مثلا؟ اول حاجه رياليزي لو لايوت سويفون. دونك رسم هادشي باندرويد. دونك خصك تكون كتعرف لي باليز، غير كتب غير السميه د لا باليز. دابا نتا على حساب لا تكنيك اللي تعلمنا حنايا في البراتيك كنكتبو بحيث كنبغي نديكلاري واحد اللايوت ديالي هنا لاحظ معايا مزيان. كنخدمو بهاد لا تكنيك ديال الكونسترانت لايوت باش كنريكوردي كاع لي ليليمون مع كاع القنات عقلتو. دونك هنا اللي جينا نشوفو في الكود هانتوما هاد لي زيلمون كاملين الا جينا نشوفهم في الكود راهم كاينين في وسط واحد الكونسترانت لايوت. بمعنى انت بحيث تبغي ترسم الانترفاس ديالك في التيوري ماشي المطلوب منك غادي تكتب هادشي كامل بيان سور، مي خصك تكون كتعرف غير لي باليز، سميه ديال لي باليز بحال الا كتكتب لاش تي ام خصك تعرف لا باليز د بوطون، لا باليز ديال زون دو تكست، لا باليز ديال ايماج الى اخره. على ليميت تعطيها هنايا واحد الاي دي هادوك اللي غادي تبروغراما داكور. دونك لاحظ معايا مزيان هنايا. دونك غادي دير له اكس ام ال فيرسيون كودين ضروري هذا البرولوج لحقاش هذا كيبقى ان فيشي اكس ام ال. ليليمون غاسي نكتب اندرويد كونسترينت لايوت بعركه دير دي بوين دي تيري هكا صافي.
فتحها هنايا في الاول وشدها في الاخر. دونك هنا كاينين بزاف، يقدر يعطيك هو مثلا واحد الانترفاس ويقول لك شنو كترد، راه ماشي بالضروره هاد الكونسترينت لاياوت مزيانه في لابراتيك. داكور، في التيوري يقدر يجيب لك مثلا لينير لاياوت ولا ريلاتيف لاياوت، دو توت فاسون راك غادي تعرفوا واحد اللاياوت الكبير اللي هو كونتينر ديالهم كاملين. تفهمنا؟ دونك الا طلب منك انك تكتب الكود بيدك، كتب البرولوج اكس ام ال فيرسيون مع لونكوداج، رجع للستار، فتح لا باليز اندرويد كونسترينت لاياوت بوان نقط، وبدا كتكتب لي زيليمون ديالك. عقل ايماج فيو جبرتيها لا باليز هي ايماج فيو، كنت غادي تمانيبيوليها زيد لها واحد الاندرويد دو بوان اي دي اروباسك بلس اي دي وعطيها ليدي ديالك. هادو لا. فهمنا؟ جبرتي زون دو تكست غادي تكتب تكست فيو، غادي تحتاج بروغرام يعطيها واحد الاي دي. جبرتي زون دو تكست اللي خصك تسيزي فيها، دونك اديت تكست. دونك بحال هنا الا جينا نشوفو شنو عندي هنايا، عندي زون دو تكست صافي، تكست فيو تكست فيو تكست فيو تكست فيو تكست فيو تكست فيو بوتون تكست فيو هنا. دونك انا عطاكم لا فورمول، هاد لا فورمول ما بيناش مزيان، انا في لا سوليسيون عملت هادو كاملين كنجمعهم وكنقسمها على 4، سيتادير عندهم نفس المعامل زعما هي الوغ لهنا غير ما كتبانليش هنا لا فورمول، نتوما غادي تعوضوا هاديك الساعه. دونك نرجعو لهنا، دابا قالك رياليزي لو لايات سويفون 3 د النقط. دونك هنا شنو غادي تجي تعمل هنايا، كتب غير لي باليز كيما عملت هنايا، هانت البرولوج كونسترينت لايات وفوسطا كنكتب تكست فيو سيميلاتور او اف بي بي، مثلا هذا فيه لو تكست ديالو اندرويد دو بوان تكست. عقل على دو بوان تكست الا بغيتي تكتب لو تكست، عقل على الاي دي كيفاش ديكلاريه، لحقاش الاي دي فوقاش غادي نحتاجوه بحيث نبغيو نمانيبيوليوه بجافا، بحيث نبغيو نتريتيو بجافا. سينو هنايا لاحظ معايا مزيان شنو كنكتب هنايا، غير لا باليز. عقل على بوتون، عقل على سبينر، عقل على ايماج فيو، عقل على ريسايكل فيو، لي باليز. واش تفهمنا؟ يحط غير لا باليز على ليميت الا كان تكست كتب دو بوان تكست الخاصيه ديالو، سينو كنتي عارف راسك غادي تحتاجو تبروغرامي عطيه واحد الاي دي. داكور، دونك نشوفو لا دوزيام كيسيون. دونك عقلوا على هاد القضيه، دونك بحيث يقول لكم كتب شي انترفاس ولا حاول تكتب غير لي باليز بعدا، هادشي ما غاديش تعقل عليه، راك كتكتبو في لابراتيك انت. دونك شنو عندنا اخر عاود، شنو قالوا لنا؟ من بعد شنو قالوا؟ écrire le code des boutons calculer و effacer. calculer و effacer. حنا هاد الكالكول غادي نجمعو هادو كامل نقسموهم على 4 ولا سولون هاد لا فورمول اللي قالوا لنا، و effacer غادي تمسح هاد ليش. و الا كانت المعدل فايت 10 غادي نكتب له هنا ديسيزيون ادمي، الا كانت ما وصلش 10 غادي نكتب له نو ادمي. بما غادي نحتاج نقرا منا ومنا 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 ونقسمهم على 4 ياك، ونتيستي عليهم. وإلا جبرتو مثلا المهم على حساب النتيجة خصني نكتبها في واحد اللابل، في واحد تكست فيو. دابا شنو خصني نعرف في اندرويد؟ خصني نعرف هادوك لي بالي شنو هما كوم اوبجي في جافا، خاش كنمانيبيليهم دي زوبجي كيما كنا كنديرو كود كالكولي بوغ effacer. D'abord شنو on doit déclarer les objets graphiques جافا اللي غادي نحتاجو. غادي نحتاج edit text سميتو نوت باساج موين او اف ام نوت تيوري نوت براتيك. لي بوطون اللي غادي نحتاج ليهم هما كالكولي و effacer. التكست فيو اللي غادي نافيشي فيه الميساج سميتو ميساج. دونك من بعد غادي نليهم بالاي دي ديالهم صافي، بفايند فيو باي اي دي. ان هنا ديكلاريتو مي ما قلتلوش راه هو اللي عنده الايد دي هادي مثلا. والتريتمون كيما كتعرفوا مثلا بحيث نكليكي على بوطون كالكولي غادي نديكلاري واحد ليستنر جديد. دونك هاد لو كود هذا او موان، دونك سيت نيو اون كليك ليستنر نيو اون كليك فيو بوان اون كليك ليستنر واحد الاروباسك اوفر رايد، سيتادير بمعنى راك كتوفر رايدي لا ميثود اون كليك وكتكتب لو تريتمون ديالك. هاني شنو خصني نعرف كيفاش نقرا مزون دو تكست. دونك لا ميثود هي لوبجي بوين جيت تكست بوين تو سترينغ وليني كترد لي شين دو كاركتير هادي كامله. ولا بويسكو هذا ديكلاريتو فلوت غادي نبارسي الفلوت. لا ميثود باش نبارسي الفلوت في جافا هي فلوت بوين بارس فلوت. بغيت نردو انتيجر شنو غادي نعمل انتيجر بوين بارس انت. بغيت نردو دابل غادي نعمل دابل بوين بارس دابل. العكس دابا الا كان انت عاد بغيت نردو شين دو كاركتير كنعملو سترينغ بوين فاليو اوف. هادشي ديجا كنا شفناه في الكور. من بعد كنحسب لا نوت فينا اللي هي هادي زائد هادي ولا سولون داك لا فورمول اللي عطاكم هنايا صافي. وكنتيستي على لا نوت فينال واش كبر من 10 غادي يكون ديسيزيون ادمي.
صغير من 10 سينو غادي يكون نون ادمي، وغادي نكتبها في زون دو تكست سيت تكست. دونك باش نقرا كنقرا بجيت تكست بوينت تو سترينغ، وباش نكتب كنكتب بسيت تكست وكتعطيه شين دو كاركتير. دونك باش تافاسي البوطون هو افاسي، حتى هنا كريت له ايكوتور جديد، ولي تريتمون شنو كندير سيت تكست شين فيد شين فيد شين فيد شين فيد باش كنخويو لهم لي فالور ديالهم. داكور. دونك هادشي كان الا بغيت تقول واحد النظره شامله على لي بارتي الرئيسيين اللي كيجيوكم في ليكزامان دو فان دو فورماسيون. زيد عليها ما عرفتش يقدروا يطيحوا لكم دي كيسيون سوا دي بروبليم ولا في داكشي اللي قريتو في لي زانيماسيون دو ديما 3 دي. داكور. دونك كيما قلنا، دونك هنايا المطلوب هو التعامل بذكاء مع ليكزامان. داكور. وحاول تجاوب على بزاف ديال لي كيسيون، والنقط اللي خصك تعرف راهم غادي تجبرهم هنايا في هاد لي فيشي ريزومي، تقدر تولي تراجعهم. بالنسبه لي زيكزامبل ديال لي زيكزامان غادي تجبرهم هنايا. راني كل اكزامان دونك 2016 و17 و18 هنا صحت لكم بحال 18 غير لابارتي ديال جيسون، 17 داك لو جو، و 16 تا هو داك لو جو. دونك بالنسبه ل 19 و 20 هما اللي مصحين كاملين هنايا. داكور. دونك جو vous souhaite bon courage ان شاء الله، والله يوفق الجميع.